Hi my students. Today we have a new exercise on page 39. راح ناخذ موضوع جديد بصفحة 39. Four countries. راح نحكي على 4 دول. أول دولة حناخذها هي إنديا، الهند. India is a big country with a huge population. طبعا عندنا الصفات big معناها كبير، huge ضخم، population سكان. About 1000 million people live there. تقريبا 1000 مليون شخص يعيش هناك. Agriculture الزراعة. Agriculture is the most important part of the economy. تعتبر الزراعة هي الجزء الأساسي للاقتصاد في دولة الهند. The people are mainly farmers. طبعا بشكل رئيسي يعتبرون الناس مزارعين. And they grow ويزرعون rice الرز، tea الشاي، cotton القطن and many other things وأشياء أخرى. There is also quite a lot of industry. يوجد كذلك industry صناعة، يعني الهند مو فقط بلد زراعي وإنما كذلك industry صناعي. They make cars, buses and clothes. يصنعون السيارات والحافلات والملابس. Visitors to India السواح أو الزائرين للهند can do lots of things. يعملون أشياء كثيرة. They can ride elephants. بإمكانهم يركبون الفيلة. Look at wild animals ويشاهدون الحيوانات البرية الوايلد البرية. And climb mountains ويتسلقون الجبال. طبعا الفعل climb يتسلق، البي ما تلفظ. ننتقل إلى دولة ثانية اللي هي عمان أو سلطنة عمان. عمان is not very big. ليست كبيرة جدا. And it has quite a small population. ويوجد فيها سكان قليلين. The oil industry صناعة النفط is important مهمة. But agriculture is more important. ولكن الزراعة هي أكثر أهمية من الصناعة. Most people work as farmers. أغلب سكان عمان هم مزارعين or fishermen أو صيادين سمك. The farmers grow يزرعون المزارعين fruit الفواكه and vegetables والخضار. Visitors السواح أو الزائرين to عمان can buy jewelry. بإمكانهم أن يشترون المجوهرات and visit interesting old forts. ويزورون القلاع يعني جمع قلعة الممتعة. They can also go swimming. يذهبون إلى السباحة. sailing الإبحار and climbing والتسلق. ومثل ما قلنا climb ما تلفظ بالبي. ننتقل إلى دولة جابان اللي هي اليابان. Japan is not a very big country. ما تعتبر دولة كبيرة. But it has a large population. ولكن لديهم سكان كثيرين. Industry الصناعة is very important. جدا مهمة. Japan makes cars, computers and all kinds of things for the home. طبعا يشتهرون بصناعة السيارات والحاسبات وكافة الأنواع الأجهزة اللي تستخدم داخل المنزل. The farmers المزارعين grow يزرعون rice الرز and vegetables والخضار. Japan اليابان is very interesting for visitors. تعتبر مهمة جدا أو ممتعة جدا بالنسبة للزوار. They can see بإمكانهم أن يشاهدون old temples يعني المعابد القديمة and beautiful gardens والحدائق الجميلة. They can also go shopping in the big modern stores. وبإمكانهم يذهبون للتسوق في الأسواق. الستور نقصد بها يعني المحلات يعني. نجي إلى فرنسا الدولة الأوروبية. فرنسا هي France is a big country. هي بلد كبير.
but the population is quite small. ولكن السكان نوعا ما قليلين. industry الصناعة and agriculture والزراعة both كلاهما important مهمة. they make cars يعني الفرنسيين يصنعون السيارات and planes والطائرات and grow ويزرعون a lot of fruit الكثير من الفواكه والvegetables الخضار. France is famous for shops for its shops طبعا مشهورة بمحلاتها and restaurants ومطاعمها. it also has many interesting museums ويوجد في فرنسا العديد من المتاحف الممتعة and old buildings والبنايات القديمة. some people say that بعض الناس يقولون France is the most beautiful country in Europe. فرنسا هي أجمل بلد في أوروبا. ننتقل هسه طلابنا الأعزاء إلى التمارين. شنو هو الواجب مالتكم بكتاب التمارين؟ هذا التمرين اللي دا أشر لكم عليه التمرين فوق بصفحة 59 page 59 اللي أريده من عندكم. يقول هنا نشوفوا كل دولة، هنا إنديا وعمان وجابان وفرنسا. يقول احجوا لنا على السايز مال الكانتري، وكذلك هنا نريد السايز مال population، what they grow ماذا يزرعون، what they make أو produce ماذا هم يصنعون وماذا ينتجون، مثلا الشوم كصناعة. هذا أريد منكم حل، ويا ريت لأنه ترفقوا لي الصورة مالت الحل ويا الرسائل. أعتقد أكو طالب اسمه علي أو أمير، عفوا أمير علي عبد الرضا هادي، هو يعرف شلون يدز الصور بالرسالة، فيا ريت لو يعلمكم، وأني كلش أشكركم. باي.